انا بنصح اللي يستمع في نصيحتي كما قلت في السابق، بلا شرط نهديها، لا صار لك دور قصير انه ينتهي ورا ما تمتع في حياتك بحالها، تمتع بحسن الخلق ورضاي خالقك، ونفس تبي منك المواساة واسيها، ورفيق يبي منك يدلعون عاونه، كما قيل ما يمنن اليسرى تخليها، بلا خلت اليمنى يسار على الرخاء، كما قالوا ان اللي وطاديك واطيها، لا صار يفخر بك ويفخر برفقتك، ترى سابق الرفقة كفيل امتاليها، ورفيق اللي يحتاجته ثقيل على الندى، وحاجتك لمن جات ما يشتقي فيها، لا صار ما ينفعك لا جات حاجتك، وهو حاجته لا جات يبغيك تقضيها، بخله على ما اقول لك في مثايلي، اخليه في دنياه ما كنه فيها، ولا قلت اريد عبيد لو زيت صاحبي، بقدام قرب القوم جرب مماشيها، ولا تستدل لما تهينه روابعه، تبي كود يدل القوافل ويغويها، من يستدل مثل ذا خايب الرجاء، لا صار نفسه رايها ما يجديها، مثل طالب الحذيان من حافي القدم، وهو فاقد الحذيان في منين يعطيها. اوصيك لا تقرب محلات شبهه، تبي تكتسب منها وتبلش بهاليها، وتمرغ بعد ما نجرب تبغي البرا، وكثرة مراغ الجرب ما هو بيبريها، وتعدى من المرح السليمة مع الجرب رع السالمه ما يترك الجرب تعديها، وشب الجرب وتسبب فكر العرب معارك ردى ما عاد يسمع مناديها، وسبايب مرض عله جاء من طبيبها، ارشادات اللي قالها لك تلبيها، لا صار ما عالجت بالعقل علتك بعلتك ما تلقى طبيب يداويها، بقصر الخطة مما يريبك على البطا، يخليك تدري ويش فيها وقافيها، ويكشف لك الطرق الصحيحة من الخط، يكشف محاسنها ويكشف مساويها، فليتضح لك كل شيء على الزرج، برغبة قدامك ذلول تزديها، تخير مع الخيرة طريق النجاة بك، عرفت الديار وقدك تفهم مساريها، ولا تفتخر بالعرف وتقول أنا الذي درست الحياة أيامها مع لياليها، بنفسك ولو تفرض على العرف ذاتها، يجي همس بالعرف تثبت تحديها، وعلى العرف واهل العرف ما فرض معارفتي، ليها قوتي والناس تتبع هقاويها، قلته وانا من كل ما اقول مجتري، افرط بحاجات وحاجات نجنيها، من ذلة من مخطي الهرج لا هرج، يقول انه قايلها وهو ما يسويها، بقول لسان اسنان حد المريشة، ولا كل من يصنع حراب يدميها، حكمت وفصلت الحكم وحكمت حجتي وداعيت نفسي قبل غيري يداعيها، وعفوا عن التقصير واسف عن الخطا، للناس رغبات وانا ما اقدر ارضيها، بدينا بذكر اللي خلق في مبادئها، وسلام على وصلاة على المختار ختمان تاليها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.